ادي اول واحد، في التاني من تحت. طبعا هما الجنبين زي بعض بنفس الطريقة ومن نفس المكان. بالنسبة الجيتا بتتعمل فيها نفس الحركة بالظبط كده. خلاص اللي فوق هنفك اللي تحت. كده خلاص. المفروض ان احنا لما هنرجع نبتدي نزقهم لورا هيتحركوا. فاضل بس هنفك البلتات اللي هي مواسير التكييف اللي من تحت دي علشان نفصلهم عن السربنتين. السربنتينة ممسوكة بمسامير، في واحد هنا كده، في واحد هنا. دي اللي ماسكة السربنتينة في الرادياتير. هي فكت من بعض، شايفين هنا كده، وهنا الناحية التانية. كده خلاص. في لسه في مسمارين زيهم تحت، واحد بس اهو الناحية دي كده. بصوا مكانه رخم. كده مسامير السربنتينة كده خلاص. السربنتينة هتطلع. هنفك القفيز ده عشان نوسع هنا الخرطوم، لان هو بيخبط هنا. احنا عايزين نطلع السربنتينة بس الجزء بتاعها اللي تحت بيخبط. ايوه هي النقطة دي، عشان بس تبقى حرة معانا واحنا بنطلعها. بسم الله الرحمن الرحيم. ايوه اهي. بعد كده طلعنا السربنتينة خلاص الحمد لله. كده فاضل الكمبريسور. هنفك من السير هنا وبعد كده نفك الكمبريسور نفسه. نفك السير ادي الشداد اهو، ونشد وبعد كده نطلع السير
من هنا ده الشداد اهو. خلاص هنسيبه كده. خلاص فكينا السير. هنفك الفيشه بتاعه الكمبريسور ومسامير تثبيته في جسم العربيه. ده الفيشه خلاص. وبعد كده فاضل اخر حاجه المسامير بتاعه الكمبريسور نفسه. فوق بقى المسامير اللي ماسكه الكمبريسور. ادي واحد، في واحد الناحيه التانيه في الجنب هنا، وفي واحد تحت. هما التلات مسامير دول هنوري لكم برضه لما يطلع. كده ده اخر مسمار في الكمبريسور. بسم الله. ادي خلاص الكمبريسور الحمد لله طلع. ادي الكمبريسور. دي اماكن التثبيت. ادي واحد اتنين وده التالت. هوريكم برضو اماكن التثبيت بتاعت السربنتينة وهي بره. واحد اتنين تلاتة. واوقات بيبقى في ده راكب، في عربيات بيبقى فيها وعربيات لا. كده خلاص طلعنا الكمبريسور والسربنتينة. هننضف الدايرة ونغير الاكسبانشن وهنغير التلاجة. العربية دي بنغير تلاجة برضو، بس احنا كنا مصورين فك التابلوه قبل كده فمش هنصوره هنا بالكامل. يعني دي بقى زي ما احنا شايفين. فهتلاقوا الفيديو بتاع نفس الموديل بنفس اللون حتى. احنا بنغير هنا سيستم، فهننضف بس المواسير بتاعة الفريون ونركب بقى السيستم الجديد كومبريسور بسربنتينة بتلاجة. خلاص قفلنا الحمد لله. ادي السربنتينة الجديدة وهنا الكمبريسور الجديد. قفلنا وكشفنا الحمد لله وضغطنا. كشفنا طبعا على التسريب كعادة اي سيستم بيتغير، انك لازم بتكشف على التسريب. طالما شلت مسمار وحطيته من مطرحه في سيستم التكييف لازم تضغط. وشحنا الحمد لله والضغوط كانت ممتازه. طبعا السيستم جديد المفروض ما بقاش فيه كلام، بس احتياطي لازم بتراجع الدنيا. الحمد لله خلاص قفلنا بره وجوه والدنيا تمام الحمد لله زي ما احنا شايفين. يا رب يكون الفيديو عجبكم. سلام عليكم.